يلا يا ولد، الحجي راح يجي، ايش كم تبيضون وجهي قدامه؟ مو تفشلوني يا بعد بيتي، راح اصيح بالاسامي كل من يعطيني طلبه حتى انا ابين للحجي اشتغل. ها ان شاء الله. يلا خنياب المشتوف. جيتك عمي. تعال خالي، انت شو مخلص؟ بكالوريوس عمي. بكالوريوس هاي صغيرونه؟ اي والله. شو تريد اخليك؟ بكيفك. بكيفي انا اخليك. تريد حراسة؟ بس كونوا تعينوني. تتعين؟ اقول لك يم الحجي شني؟ انا اريد اتعين وهاي هي كل ما اريد. بس هاي؟ بس هاي. روح وادعي للحجي حراسة. راح ازيد لك انت حراسة. خنياب حراسة. جيتك عمي. بندر خليجي. جيتك عمي. تعال. خالد شو تريد؟ شو مخلص؟ انا ما مخلص شيء. ما مخلص شيء؟ إيه؟ وش تريد من الحجي؟ اعرس. بس هاي؟ بس هاي. بس العرس؟ واريد معزوفه. معزوفه؟ اشوف لك عيال شاهين. إيه؟ وانا اشرك على مخبلهم وبكيفي. إيه؟ ايش تريد بعد؟ ايش يطققونك؟ بس زنيك؟ بس زنيك. راح استشلنك انت بندر عرس. ايه؟ حتى اتذكرك حتى ما انساك. ايه؟ روح خالي. بس ادعي للحجي. ان شاء الله. يا بعد بيتي. لطيف الشنبر. انا ما اريد تعيين. شو تريد؟ اريد نثيه مثله. تريد نثيه مثله؟ إيه؟ روح اخذتها. دعواتكم للحجي ابوي ابوي. لطيف الشنبر. نعم. تعال ابوي. خالد انت شو مخلص؟ خلص حاب. وش تريد من الحجي؟ اريد يقتل لنا البقات يطنطنن فوق انا. روح بس ادعي للحجي، راح اسوي لك انت لطيف بق، روح. بش بش بش. ها انا اريد مثل هذا. شو تريد؟ البقات كلش ما اذيتني. انت اللي اذيتني. تشيرني والله. راح اسوي لك انت همين بق. دعواتكم للحجي ابوي ابوي. اللي وراه عوض خسران. هلا عمي. تعال ابوي. بعد قلبي. خالد انت شو مخلص؟ كل شيء ما مخلص انا. ايش تريد من الحجي؟ حتى جقير ماكو، كل شيء ماكو، اريد هاي البطاقة الصغيرة مال هاي الصفيره؟ مال العاطلين، كل شيء ما اريد. راح اسجل لك عوض صفرة، عوض صفرة اسجلك حتى اتذكرك. بعد روح. يلا ابوي دعواتكم، اخوي اخوي. اوقف اوقف عمي. ها اريد الصفرة هاي السايبه مثله فدوه. تريد مثله؟ اي بس. يابا انت والله كثرتني. بس هاي. كنا تريدين؟ روح خالي. دعواتكم للحج ابوي ابوي. مجبل مأيس. نعم عمي. تعال ابوي. ها عمي. خالد انت شو مخلص؟ خالي انا مخلص، انا داوم بالحدود. ايه؟ انا مأيس بس بركات الحجي. بركات الحجي تريدها؟ ايه؟ من عيني هاي قبل عيني هاي. بيتي. الحجي كل شيء يسوي لكم. ايه؟ بس الدعوات تريد تنقل؟ تندل بيت ابو حسين. ايه؟ هذا العتم محل. ايه؟ راح اخليك تلزم ماشي بالباب. يا بعد بيتي. ما بعد شو تريد؟ بركات الحجي. يا بعد بيتي. والعائلة وياه ان شاء الله. دعواتكم للحجي، دعواتكم ابوي ابوي يلا. فدوه كلهن ما اريد. شو تريد؟ النقلة. بس النقلة؟ يا بعد بيتي تتدلل. ادور والله كترت نكتل، راح اخلي لك اياهن كلهن. دعواتكم للحج ابوي ابوي، الحج راح يوصل. تانوا شوية تانوا. هلا بي هلا بالحج. خالص صورنا حتى راوي الحج انا. بيض وجهي. يمكن اجى الحج اجى؟ هلا بي. اي هذا اجى الكنتر اجى اجى. هلا هلا بالحجي، هلا. وصل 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 وصل. هلا على راسي والله على راس الحجي. لميت لك الوادم كلها حجي، هلا بيك هلا. هلا صوره صوره ابوي ابوي. هلا بالحجي جايب السبيس وجاي. هلا هلا بيك هلا وبجيتك هلا. اي هلا بيك هلا وبجيتك هلا وهلا بيك هلا. هي هلا بيك هي هي هلا وبجيتك هلا. هي هلا بيك هلا وبجيتك هلا وهلا بيك هلا وبجيتك هلا. هلا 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 بيك. عمت عين الحجي يا ابوي. تعال قم قم قم. هذه يا بترابه، شوف جبنا لكم اياها بترابه. عمت عين الحجي، عمت عين عيونك، عمت عيني عمت عيني. الماي مالح، الماي مالح؟ خبيت عليك حجي. بترابه جبناه، شوفه بترابه والله. شباب موجودين علوي؟ كلهم موجودين. بترابه جبته بترابه. كلهم موجودين. يخرب بيت عليك. هلا وبجيتك هلا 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 بيك هلا. عمت عيني حجي فدوه روح لك انا، هذا كل المواطن فدوه روح لك. على علوه هاي شغله انا وسديس. خلي يولي حجي هذا باكر انقل لنا خليه يولي. عقب عقب. انا من البارحة اكتب لك هوسات، بس خلني اقول لك هالهوسه، خلت المصور صور لا تقطعنا على الواد ديك. اسمع حجي، مثلك مثلك ماكو واحد لو وردنا نقيس. لسانك لسانك ما سكت يرمي الكلام يجيس. فرشت لنا الشوارع كلها بالسبيس. هو كثر السبيسات اصوات هواي تحص. كثر السبيسات اصوات هواي تحص. كثر السبيسات كثر السبيسات اصوات هواي تحص. كثر كثر السبيسات اصوات هواي تحص. كثر السبيسات. هذا هذا هو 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 تقوى تقوى ابو حسن. فدوى روح للحجانه. تقوى تقوى. بارك الله فيكم بارك الله فيكم. علوي رتبت لنا والولد؟ حج رتبت لك كل شيء. طلباتهم كلها جاهزة؟ كلها جهزتها بالسجن موجودة. ونعم منك علوي. حج كلنا احنا فدوى نروح لك. لا تقصروا ويا الشباب. ابد. الشباب هم ترى هم طاقتنا. لك حجي. ونعم منكم انتم، احنا بس نوصل بس نوصل. ليكم خير ودللوا. طلباتكم اوامر، هاي اول وجبة مال سبيس. المحولات جايتكم بالطريق من الصين، منشا زين، تعيينات نعينكم. ما تقصر ما تقصر ما تقصر حجي. انتم خير ودلول، تبدون جاهزين، انتم بس وصلون، بس وصلون هاي المرحلة. بيكم خير ودلول. اوقف. يا يمه هذا شنو هذا؟ اريد اراويك اياه المخبل اليوم. المخبل. كلكم تصيحون مخبل، اسكت لك ايش؟ والله العظيم اليوم ازرفكم الزرف. تقدر. انت مسؤول فاسد لا مو فاسد؟ انت بقيت اموال الشعب لا لا؟ ولك انت لوقي لا مو لوقي. انا هذا الدفتر تقشمر على الوادم لو ما ازرفك والله ازرفك. تقشمر بالوادم لو لا؟ انتم لوقيه لو لا؟ لوقيه لوقيه. ولكم مو عيب عليكم؟ ولك بقيت اموال الشعب، ولك اطفالنا يتمتها، شهدائنا كلها راحت بسببكم، انتم جبتوا داعش، انتم دمرتوا الشعب. يا صوت وين؟ صوت وين؟ يلا انت اللوقي تاخذه وياي وتدفنه بهذا السبيس اللي جابه لكم، قسمون عليكم بالسبيس وبالمحاولات ما تستحون. يلا تاخذه قدامي، يلا تعال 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 تعال، انتم اللوقيه وياي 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 وياي، يلا وياي، جيبه تعال جيبه، دفنه دفنه لا يتحرك، دفنه يلا ادفن دفنوه. هذا اللوقي هم وراه دفنوه. اوقف يلا خلينا نقول مخبلهم وبكيف. يلا يلا.